عليكم ومرحبا بكم في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا ليكزيرسيس 17 من الدرس ديالنا ديال ريزونمون دو لوجيك ريزونمون ديدكتيف. الوغ من الدرس ديالنا ديال نوسيون دو لوجيك. دونك هذا ليكزيرسيس هذا فيه دو كيسيون. هذا ريزونمون ديدكتيف اولا اللي تنسميوه ريزونمون par des implications successives او اللي تنسميوه ريزونمون ديريكت. الوغ هذا ريزونمون هذا كيفاش تنديرو؟ دونك كنا شفنا سابقا كيفاش كنديرو نتعاملوا مع هذا الريزونمون هذا. دونك بالنسبه للبروميير كيسيون اذا قلنا هنا طلبوا منا دو مونطري كو كيل كو سوا اكس اي appartenant R اذا كان 1 بلس اكس اي ايكال اكس بلس اي امبليك x égale 1 ou y égale 1. يعني إذا كان عندنا هذا proposition vraie لا دوزيام حتى هي غتكون vraie. يعني إذا كان 1 زائد x y تساوي x زائد y alors nécessairement x هو 1 y هو 1. هنا كيفاش كنديرو؟ كنا قلنا سابقا كنديرو فاش كيكون كيلكو سوا تنديرو سوا دونك سوا x y appartenant à R au carré couple on suppose كنسيبوزيو الأولى ونقدرو نمشيو بليزامبليكاسيون ونقدروا نكتبوا اون سيبوز الاولى. دونك الا بغينا مثلا نمشيو لي زامبليكاسيون شنو غادي نديرو؟ اون ا وتنبداو اكس 1 بلس اكس ايكغيك ايكال اكس بلس ايكغيك. يعني كنطلقوا من هذا البروبوزيسيون وخصنا نبقاو غاديين حتى نوصلوا لا بروبوزيسيون الثانيه امبليك. كيفاش ممكن نديرو نطلقوا هنا نوصلوا لهذه الثانيه؟ هنا كاين واحد لاستيوس بحال غادي نديرو لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون. دونك اللي كنقول لك x égale 1 و y égale 1 بحال عندك هنا واحد ليكواسيون فيها دو سوليسيون فيها دو زانكوني x و y كنحاولوا نلقاو لي سوليسيون دونك نفس الخدمه. اذا كيفاش غادي ندير؟ نرجع x الجهه هذه و y غنرجعو حتى هو الجهه الاخرى يرجع موان y ايكال 0. هنا عندك x بلس y فاش غادي ترجع x الجهه الاخرى تولي ناقص x. هنا فاش غادي ترجع y الجهه الاخرى تولي ناقص y. دونك خصنا على هذا امبليك. دائما الامبليكاسيون الاولى كتكون في السطر ومن بعد كنبقاو نكتبو امبليك حتى حتى من النهار. اذا كيفاش غادي نديرو؟ هنا شنو باغي نوصلو؟ دائما الا بغينا نديرو اون امبليكاسيون كنسيبوزيو الاولى ونوصلو للثانيه او كنطلقو الاولى نطلقو من الاولى وكنوصلو للثانيه. غير هو اللي ما عرفناش كيفاش غادي نوصلو من هنا لهنا. الا ما عرفناش كيفاش نديرو شنو ممكن نديرو؟ دونك ممكن نفكرو باغ اكزومبل داكشي اللي باغي نوصلو ليه شنو هو؟ شنو باغي نوصلو؟ x égale 1 و y égale 1. هذه عطينا واحد الفكره ديال هاد او فاش تيكون او نورمالمون هادي كنا موالفين تصرفوها قبل فاش نلقاو اكس موان زان فاكتور ايكغيك موان زان ايكال زيرو. حيت هادي هي اللي كتعطي اكس ايكال اكس موان زان ايكال زيرو و ايكغيك موان زان ايكال زيرو. باش يكون برودوي تيساوي زيرو كنا مولفين هادي من الكوليج الوغ تنديرو اكس موان زان ايكال زيرو و ايكغيك موان زان ايكال زيرو. وهنا دونك غادي تكون اكس ايكال 1 غادي نلقاو اكس ايكال 1 و ايكغيك ايكال 1. دونك فوالا هذه هي الفكره. اذا الفكره هي هذه. شنو غادي نحاولوا نديرو؟ غادي نحاولوا نعملوا هاد الشيء هذا على شكل اكس موان زان فاكتور ايكغيك موان زان. اذا كيفاش غادي نديرو نعملوا؟ دونك هنا 1 هاد موان ايكغيك ممكن نجيبها مع هذه موان ايكغيك بلس وهنا ما بين هذه وهذه عملت اكس غادي يبقى لي ايكغيك موان زان ايكال زيرو. دونك شنو درت؟ عملت من هنا الاكس والإيكغيك رجعتها حدا موان حدا 1 دونك 1 موان إيكغيك امبليك. هنا 1 موان إيكغيك إلا بغيت نعمل هنا عندي 1 موان إيكغيك وهنا عندي إيكغيك موان زان. شنو العلاقة بيناتهم؟ العلاقة بيناتهم يسوفي نقلب هادو جوج. إلا عملت بالموان غادي يبقى لي إيكغيك موان زان بلس إكس هنا غادي يبقى لي إيكغيك موان زان إيكال زيرو. إلا هنا إيكغيك موان زان هنا إيكغيك موان زان إيكال زيرو. إلا زدت عملت إيكغيك موان زان شنو غادي يبقى لي؟ الوغ إلا زدت عملت y موان زان هنا غادي يبقى موان زان بلس x إيكال زيرو. دونك توصلت لداكشي اللي أنا باغي. حيت قلنا في الأول فاش شفنا ديك الفورميل تفكرنا خصنا نديرو التعميم. إلا هنا إلا شنو غادي نديرو فاش يكون برودوي تيساوي زيرو امبليك هادشي تيساوي زيرو و موان زان بلس x إيكال زيرو امبليك بطبيعة الحال هنا y إيكال 1 و إلا رجعتي موان زان جهه اخرى غادي يبقى اكس ايكال 1. دونك لو كاينه y وكاينه اكس. انطلقنا من هذا بروميير بروبوزيسيون وصلنا لهذا بروميير بروبوزيسيون بحال سيبوزينا هذه فري وصلنا الثانيه حتى هي فري. علاش؟ حيت دون اون ابليكاسيون فاش تكون ابليكاسيون فري اولا فاش كتكون ابليكاسيون فوس مره واحده. الا كانت الاولى فري والثانيه فوس. دونك فاش تكون الاولى فوس الابليكاسيون ما كاينش مشكل.
فاش تكون الثانيه هذه الاولى عفوا فغي، هو فاش كاين مشكل. الا سيبوزيتي الاولى فغي وبينتي الثانيه حتى هي فغي، دونك هذا هو الكافي باش نقولوا لابليكاسيون دونك اي توجور فغي. حيت الا كانت الاولى فغي سيبوزيتي الاولى فغي وبينتي الثانيه حتى هي فغي، الوغ هادشي كافي باش تكون لابليكاسيون توجور فغي. دونك فاش نبينو اون ابليكاسيون par le raisonnement déductif ou le raisonnement direct, donc on suppose la première et on montre la deuxième. Voilà ce qu'on a fait. شنو غادي نكتبو دابا؟ غادي نكتبو دو لو ريزولتا. يعني حنا جاوبنا على السؤال ديالنا دو لو ريزولتا. دو لو ريزولتا ولا نعاود نكتب دو quel que soit x appartenant، يعني نعاود نكتب لا بروبوزيسيون ديالو. Maintenant pour la deuxième question. Alors pour la deuxième question, donc pour la deuxième question, donc on a de montrer quel que soit x, y appartenant à R. Nous avons fait donner les parenthèses, c'est-à-dire R au carré. Ou fait je les parenthèses, qu'on dit فقط R. إذا نفس الشيء خصنا نسيبوزيو الأولى وخصنا الثانية. دونك غادي نديرو فاش يكون كيلكو سوا غادي نديرو سوا x, y appartenant à R. نقدروا نكتبوا on suppose la première، نقدروا نبقاو غاديين ديريكتومون نكتبوا on a إلا كان x sur 1 plus x au carré égale، نطلقوا من الأولى ونوصلوا للثانية égale y sur 1 plus y au carré implique. شنو ممكن نديرو هنا؟ ممكن هذا نضربو هنا وهذا دونك implique x facteur 1 plus y au carré égale 1 plus x au carré fois y. من بعد نشوفو شنو ممكن نلقاو. دونك إلا شرنا هادي عطينا x plus x y au carré égale y plus x au carré y. دونك هنا غنديرو نفس الفكرة، نرجعو كلشي لطرف واحد، هنا بحال كنحلو حتى هنا بحال كنحلو هاد ليكواسيون. دونك شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطيني x plus x y au carré moins y plus x moins x au carré y égale 0. بحال هادشي هذا رجعناه للجهة الأخرى، إلا رجعنا للجهة هادي غادي نرجع moins y moins x au carré y. شنو غادي نديرو من بعد؟ هاد لي تيرم اللي بحال غادي نحاولو نجيبوهم حدا بعضياتهم، وهادو x y au carré حتى هما كيبان ليا بحال غادي نجيبهم مع بعضياتهم، وغادي نحاول نعمم هنا. باش غادي نعمم كاينه x وكاينه y، دونك نعمم x y. غادي يبقى لي هنا y، وهنا غادي تبقى لي موان x إيكالا 0. دونك هنا عندي y موان x إيكالا 0، حيت إلا هزيتي x y من هنا غيبقى لي واحد y، حيت هنا عندي y أو كاري. إلا عملتي x y غادي يبقى لي في y. إلا نشرتي هادي x y في y هي x y أو كاري. إلا نشرتي هادي x y في x غتعطيني هي x أو كاري y. دونك هنا عندك x y وهنا عندك y ناقص x. هنا x موان y وهنا y ناقص x. شنو غادي ندير؟ غادي نعمم باغ اكزومبل x ناقص y. شنو الفرق ما بين هاد x y و y ناقص x؟ الفرق بيناتهم هي واحد ناقص، اولا كاع نزيد نبين انا هادي هنا هاد الزائد ممكن نقلبها ونرجع ناقص، ونقلب هادو ترجع x موان y إيكالا 0. يعني قلبنا هاد الاشاره، حيت فاش تقلب هادو فاش تكون y ناقص x وكتقلبها كترجعها x موان y راه بحال عملتي بناقص. إذا ومن بعد عاد نعملو x موان y. إلا عملنا x موان y شنو غادي يبقى لينا هنا؟ غادي يبقى لينا 1 موان x y إيكالا 0. ألوغ شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا x موان y إيكالا 0 و 1 moins x y égale 0. دونك شنو غادي يعطينا هنا؟ الوغ لقينا هنا x moins y égale 0 و 1 moins x y égale 0. دونك x égale y و x y égale 1. D'où le résultat. هنا عفاكم صحوا هادي x égale y و x y égale 1. كاينه هاد الحاله الثانيه حتى هي، كاينه جوج حالات، اما الحاله هادي اما الحاله هادي. ممكن يكون x يساوي y، ممكن يكون البرودوي ديالهم تيساوي 1، يعني x يساوي 1 على y.
ولاحظوا المثال مثلا إلا خديتي x هو 3 و y هو 1 sur 3 دونك هما كيحققوا هذه وكيحققوا حتى هذه دونك هادو تيحققوا هاد لامبليكاسيون إلا خديتينا 3 على 1 زائد 3 أو كاري فعلا تتساوي لينا 1 على 3 وهنا 1 على 1 على 3 وكاري وهادو غتعطينا البرودوي ديالهم x y فعلا تيساوي 1 حيت 3 في 1 على 3 تساوي 1. Alors, on a terminé la séance. Merci de votre attention. On se retrouve dans la séance. Inch'Allah. Merci.